سيدات شوبينغ ثالث اسبوع من المنافسه لهذا الشهر في موضوع ايبر ستيلي بالتيشيرت الابيض المفروض. من بعد الشوبينغ والديفيلي ديال بشرى وقبل منها كوثر، ومن بعد ما تعرفنا على النقط اللي حصلت عليها كل وحده منهم، اليوم الدور على رجاء ثالث منافسه لهذا الشهر. مشاهدينا مرحبا بكم معنا في امسيه جديده من برنامجكم سيدات شوبينغ. حنا اليوم مع المتسابقه الثالثه اللي غادي نتعرفوا عليها اللي جاتنا مدينه مراكش، وغادي نشوفوا الشوبينغ والديفيلي ديالها. ما تنساوش خليو التعليقات ديالكم في لاباج انستغرام سيدات شوبينغ. وقبل ما نتعرفوا على مشاركة اليوم نستقبلوا باقي منافسات سيدات شوبينغ. نجلاء 27 سنة من مدينة فاس وأستاذة مادة الفيزياء في هاد الشوبينغ. إلا ما حضرتش رجاء راسها من عوينات نجلاء مشات فيها. الله لا لا الله شنو هاد الزهر كامل ايبر ستيلي. انا اي حاجه كتقيسيها عجباتني. ايوا طلبي زهرك حتى انت يا لاله، وان شاء الله في نوبتك تلقاي كل خير. لا بيتيونت نجلاء مرحبا بك معنا في شوغوم سيدات شوبينغ. ها انت غير الوقت فين تانستالاي وناديو لك على ثاني مشاركه. كوثر من مدينه طنجه 22 سنه مهندسه صناعيه. كوثر في هاد الشوبينغ غادي تعيشوا بخلط ومبالغه كبيره في المشاعر والاحاسيس. 799 واو حمقتيني بهاد اللوك. عم بكي انا ما نقولش واو ولا واو. بالي غادي خصك شي عصير وفي كاس كبير باش تبردي الاعصاب. كوثر هاد لو لوك اللي لبستيه غزال جيم بوكو. لا جوب بليسي روز ان بلوس مع لا دانتيل سي تري توندونس. مرحبا بك معنا في شوغوم سيدات شوبينغ. البنات نبداو حصتنا المسائيه في نشرة الموضه والتوندونس. عجبتني لا جوب ديالك اللي بليسي لا كولور اتيرونت. لا ما عندي ما يتسالك منين ديتيها؟ ميرسي ما شيري من طنجة اجي عندي ونديك معايا. وي طنجة في خبارك عمرني مشيت لها باش نشري شي حاجه ولا هذا. صح صافي اجي عندي دابا صافي لقيت نجي ياك مرحبا بك. القضيه فيها العراضه وبلاتي ناديو على ثالث مشاركه تضرب على راسها. بشرى من مدينه الرباط 47 سنه مصممه ازياء. لاله بشرى في هذه الحلقه غادي تشبع غير ضحك وما حد الوقت كيدوز والضحكه تبارك الله غدا وكتزاد. اي والله يجيب لي يضحكنا وما يعطينا والو، والله يخلينا ديما ضاحكين. بشرى مرحبا بك. tu es sportif chic, j'aime bien ce côté décontracté. عندك لي باسكيت لو جين. مرحبا بك لاله بشرى. لاله بشرى مرحبا بكم بالضحكه ديالك. بونجور لي في. اهلا بشرى الغزاله. توحشناكم. توحشتك بزاف. توحشناك هادي شحال هادي باش توحشتكم بزاف. لو لوك ديالك حمقني اليوم. خلطتي اونتر لو سبور اي لو كلاس والروج على ليفر في الحمر وجاك واعر. سا تو فا ا ميرفي. انا عجبتيني بزاف هاد اللوينات اللي اختاريتي ديال لا جوب ليسي، جاتك تري جولي غير هي شويه كبرات. جو بريفير انك ديرها مع دي باسكيت اون بلون كتجيك رائعه، وتبدلي لا شوميز ديري ان بتي تيشيرت هذا تجيك زوينه، ولا شوميز راه جاتك رائعه ولا توني جاتك زوينه. صحه وراحه. ميرسي بوكو. اليوم داك الضفيره اللي درتي جاتك رائعه رائعه رائعه. داك لي كريول في لو روج عطاوك الوين مع داك الوريضه اللي عندك في التيشيرت جاتك زوينه. صحه وراحه. ميرسي بيان. لاله بشرى سمحي لينا الا قطعنا لك هذه الجلسه ديال التحليل والنقاش، ولاني ما يبقاش فيك الحال غادي نديوك للدريسينغ ديال رجاء في مدينه مراكش، وراه ما تحلل ليا مع راسك. السلام عليكم، مرحبا بسيدات شوبينغ عندي في مراكش. وعليكم السلام، مرحبا بينا عندك. كوكو رجاء جيتي غزاله بديك اللبسه راك منوره. مرحبا بينا يا لاله عندك في مراكش. انا كتعجبني مراكش، ورينا الدريسينغ ديالك. تفضلوا معايا نشوفوا الدريسينغ ديالي. مرحبا بينا عندك رجاء نشوفوا الدريسينغ. اجي بعدا لاله رجاء فايته قايله باللي ما عايشاش في مراكش. فوالا انا ما عايشاش هنايا، عايشه هنايا وفي باغي. الوغ تنسافر ما بين مراكش وباغي. واخا لاله بما اننا في مراكش شوفوا البلاكار ديال مراكش. اوز لي كولور كيعجبوك بزاف اللوينات. هادشي زوين بزاف، وعلى اللي بان ليا انك كتبغي البلدي
دونك غادي نتفاهموا انا وياك. تبارك الله عليك. اذا لا جمعنا البلاكار ديال باري مع البلاكار ديال مراكش ما نعرف شنو غادي نخرجوا. يقدر يخرج لنا رجاء مول للملابس المحليه والمستورده. البنات في البلاكار ديالي عندي واحد الحاجه اللي حربيه. شنو غتولي شي حاجه الحرب ولا شنو شي حاجه واقيلا غتكون شي حربي؟ الله يا لالا الله، جابنا لشي حرب، قولي عسكريه. شتيها كي دايره هادي، دايره بحال ديال دوك الصياده اللي تيخرجوا الصيدات. اكزاكتوم هادو كيتلبسوا ديال الصياده. انا بان لي كتخرج تصيد الحوايج ماشي بس تصيد الحجل. ويلي رجاء حوايج فوالا. ليلى كي جاتك انت هاد لافيس ديال صيد الحوايج؟ هاد لافيست ميليتير ولا لامبريمي كاموفلاج دارج بزاف على الموضه، وانا متاكده بان هاد لا كولور غتواتي اللون البشره ديالك. وراه باينه عارفاها، داكشي علاش دايره منها كوليكسيون. بنات كي جاكم نتوما هاد ستيل؟ انا كيعجبني بزاف لو ستيل ميليتير، كيجيني كلاس او ميم طون حربي فريمون واعر. مي كيجيني شويه رجالي اكثر ما هو زعما فيمينينيتو. ما عرفت سي مون بوين دو فيو. هو شويه صعيب في اللباس ديالو، خصك غير تعرف تماغيه مع سروال وان تيشيرت لو جان لو كوراي يجي زوين. شكرا على النصائح القيمه. نرجعوا عند رجاء. انا عندي واحد البليه سبيسيال، فين ما خرجت تنشد جوج من الحاجه. لالا بشرى فكرتك في شي حد؟ كنقدر نشوف بياسه وكيعجبوني لي زوتر كولور فيها، كنقدر نشري حتى جوج ولا ثلاثه ديال البياسات منها. مالكم شاطي عليكم الفلوس ولا شنو؟ انا ما كاينش جوج من الحاجه كاع في مره. انت غير سكتي، البليه ديالك بوحدها. هادو شريتهم من مراكش اللي كنت خديتهم من مكناس. هادشي عندك رجلاء خاصو جليسه مطوله نديروها من بعد. نرجعوا دابا عند رجاء. ها هي جبدت لينا جوج. 3. 3 بشاخ. وشكون المفضله عندك لالا؟ لا كولور بريفيري عندي هو البلون باسكو سا رون اليغونت، تتلبسيه تتبني فوالا اون فام كلاس اي تو اي جو بريفير. اللون الابيض كيعطيك واحد الاشراقه في الوجه ديالك، وسورتو اذا درتي ان توتال لوك بلون، يعني لو ساك بلون لي شوسور تاهما باللون الابيض، غادي تجي تري شيك. انا متفقه معاك، لو بلون زوين تري اليغون. عندي انا في دريسينغ بزاف، ولكن في لي كومبينيزون ملي كتلبسي البلون كيبين العيوب كاملين ديال لو كور. شوفوا رجاء، فاش كتشري الحوايج كتديها في هاد النظريه ديال البشره ولا المورفولوجي ديالك؟ ما عرفتش المورفولوجي ديالي، داكشي باش غنسول ليلى تقول لي شنو هي المورفولوجي ديالي. جو بونس او لا ما كاينش او. كاينه ويت، كاينه اش، كاينه اكس، كاينه في. وكاينه الا، ولكن حتى الاو كاينه. البنات كنظنوا رجاء تكون بصح او. او نون دو تو. سا بو ان ويت، تقدر تكون ان ويت. المهم ان ويت ما مقاداش مزيان. ليلى فكي لينا هاد الشعكي عافاك. لا رجاء راكي ماشي اون مورفولوجي ان او، بالعكس انت راكي اون مورفولوجي ان اكس غادا لو ا. الوغ لو ا سيتادير كو كتكوني هنايا من الكتاف ضعيفه وغادا وليلا وفي لي انش ان بو بلو لارج. ما ننساوش البنات لا مورفولوجي ان او تيكونوا عندنا الكتاف طايحين، تكونوا غليوضات اكسيتيرا، دونك انت راكي اكس غادا لو ا. شكرا ليلى. واش بان لكم ندوزو لي ساك؟ عندك واحد لا بوتيت بوشيت بانت لي في الحمامر، واحد لا بوشيت فيها تنيتنات ولي كولور، فيها الحمار والصفار والخضر. رجاء يلا اختاري شنو تورينا. اللي كيعجبني ديجا عندي واحد لو موان شير عندي هنا وهذا. اي مون ساك بريفيري. زوين. انا عارفه الثمن ديالو كيكون زايد شويه، على داكشي ما كنزعمش نشريه. اواه شحال زعما؟ ما غاليش 50 درهم باش شريتو. نا 50 درهم. مراكش غادي ندور عليه حانوت بحانوت حتى نلقاه. نجلاء الصراحه بهاد الشوفه ما عرفت واش عجبك ولا لا. كنت جيت لمراكش وشفتهم وفريمون عجبوني، ولكن ما زعمتش عليه، جاني فيه بزاف د الالوان ما قدرتش نزعم عليه، مي زوين بزاف. لا فيريتي خصك تكوني اون فاشينيستا باش تقدري تزعمي وتلبسي هاد لو ساك هذا. انا فريمون تنهنئك وتنقول لك جو لايك هاد لو ساك، برافو عليك. ونقدر نجي ناخذو لك. اتونسيون رجاء. اتونسيون يلا رجاء، بغينا نشوفوا شي صباط حتى هو دايزو الكلام. بالنسبه لي انا عندي لا بومات سمراء
الوغ نصيحه مني كاع البنات اللي سمرين باش يمشيو يشريو سويندرات او لا يشريو حاجه يلبسوها في رجليهم او لا اي حاجه يشريو شي حاجه بحال هكا اللي تكون بري وي متفقه معك رجاء وماشي غير السميمرين حتى حنايا لي بويوطين خصنا نلبسو هادشي هذا. نجلاء من الحلقات كتباني انك حتى انت من محبات البريبري. كيعجبني وكيعجبني اللي ماشي بريبري كلهم كيجيو زوينين صراحه الله. وفي الرجل الناس كلشي كيشوف لك في رجليك من الورا. ايوا الا كان البريبري كاين اللهم في الرجل او لا لا سيدي شوفوا لي في وجهي احسن. انا ما تعجبونيش رجلي. البنات هادو معلومات في الديفيلي حتى وحده ما تركز على رجلات نجلاء. ليلى شنو رايك في نظريه البريبري؟ هي في الحقيقه البريبري ولا لي بريون ولا داكشي شاينين اللي كيبري سي فري كو كيجي معاه ولكن ما نكثروش منه لان اذا كثرنا من الحاجه كتعاوتاني كترجع للعكس. كاينه. يلا رجاء عندك شي طريقه باش تهتمي بالبريبري ولا مع الشعر ديالك؟ انا شعري كنغسلو من 3 حتى 4 المرات في السيمانه وانا من النوع اللي تيقاد شعرو بزاف. الا ما خرجتش قديتو الزنقه كنقادو في الدار بالبلاك وهذه نصيحه غير فاليدي بالنسبه للبنات ما تنصحكمش فيها. لي بلاك كاين فيهم وفيهم كاينين دي بلاك اللي هما مزيانين وكاينين لي بلاك اللي تيحرقوا لنا الشعر على حسب عاوتاني الدرجه ديال الحراره اللي غنديروا في لا بلاك. ما نديروش كل نهار لا بلاك ما مزياناش للشعر. اوكي رجاء اش بان لك توري البنات والمشاهدات طون لوك بريفيري؟ لي صندال بحال ديالي تقريبا لي امارون. كلهم في هاد الشوروم واللبسه كامله كي جاتكم؟ انا اللي عجبني في هاد اللبسه كامله هذاك الستاك ديال 50 درهم اللي هو هرستي به لو توتال لوك ديال اللبسه كامله. رجاء هاد لو لوك انا جو لايك عجبتني بزاف هاد لا روب لان كنشوفهم سي روب اوفر سايز اللي ماشي مزيره على الذات ديالك جاتك زوينه. لي بيجو هنا ما متفقاش معاك كان يمكن لك ديري مثلا دو دوغي وديري بزاف ديال السنسلات يجوك كثر ويجوك حسن ما ديري كلشي عاوتاني نوار في نوار في نوار. اوكي شاف. البنات انا موجوده لتحدي بدلت الحوايج ديالي سيدات شوبينغ مراكشيه. البنات تمناو لي حد سعيد. سلامه. هاد اللبسه هادي انا بعدا جو لايك سي اون روب افريكان اللي جات معاك. انا نقول لك بعدا ها البرافو ديالي تبارك الله عليك. يلا توب شوبينغ. بلاتي قبل ما نمشيو كيبان لي ضروري من واحد الوقيفه في الشوروم كنظن عطا الله ما يتقال على الدريسينغ ديال الرجاء. الدريسينغ ديالها ما تقول فيه. ديما نقول لي كولور سي نورمال كتمشي للبلاد ديال الموضه اللي هي باغي سي نورمال كتختار حوايجات زوينين. انا بعدا فاش عجبتني وانها كتلقى شي حوايج عندها غاليين شي حوايج عندها رخاصين. وعجبني واحد لو ساك عندها ب 50 درهم فيه واحد الفيل اللي هو فكرني واحد الفيل شفناه واحد شويه ميزه بيضاء يعني سيتي انا عجبني بزاف داك لو ساك. حمقني واخا ما كنزعمش نشريهم ولكن عندها هي عجبني. مره اللي ما جاوش برتو غادي نشريه. عندك لا شوميز فيها الفيل وتشري الساك فيه الفيل وقيستي البغاسلي فيه الفيل شنو مازال الانسومبل كامل ديال فيولا. يلا منين تجمعيه ما تنسيش تجي عندنا نشوفوا اللوك فينال ديالك. اما دابا غادي نمشيو مع رجاء لعاصمه الشوبينغ باش تقلب حتى هي على ان لوك ماشي ديال الفيولا وانما ايبر ستيلي بالتيشيرت الابيض المفروض. رجاء متحمسه فرحانه مخلوعه؟ عاودي لينا. فرحانه ومخلوعه ومستريسه واحد شويه حيتاش ما عرفتش كيفاش غادي ندوز عندي الشوبينغ وما عرفتش البنات شنو تيقولوا عليا. كل خير ان شاء الله. يلا نتذكروا معك اخر مره قانون المسابقه. البنات عندي 2250 درهم وساعتين ونص ديال الكرونو باش نكون ايبر ستيلي بتيشيرت ابيض. تمناو لي حد سعيد. 3 جوج 1 توب شوبينغ. يلا هلاله اول محل من اللائحه المفروضه في انتظارك. بغيتي شوبينغ ما دايرش. السلام عليكم رجاء سيدات شوبينغ. مرحبا. عندنا واحد لو تيم بروبوزي بار ليلى حتيوي. عندنا ان تيشيرت بلون ايبر ستيلي. داكور كنتمنى نلقى عندكم داكشي اللي محتاجه ليه. بيان سور ديري مشي تور. وي ميرسي. بان لي هنايا عندك لو شوا. وي كاين ما يتشاف صراحه الله. بان لي تما كاين لي بونطالون لي جوب لي فيست ان كوير ميم مزيان. ليلى في نظرك شنو خاص رجاء تختار مع التيشيرت باش تكون ايبر ستيلي؟
تقدر تلبس معاه دو تيشيرت بلون اون فيست ولا تلبس معاه ان مونطو تقدر دير معاه دي زاكسيسوار مي اتونسيون البنات ما خصهاش تلبس شي حاجه عاديه ولا سورتو ما ديرش عاوتاني تجين بحال صحاباتها ولا المتسابقات الاولين. اوكي يلا نشوفوها دابا هي علاش كتقلب. ما كرهتش عرفتي دوك لي جوب نوار تيكونوا بحال هكا هما دي جوب نوار فوالا ان جوب نوار سامبل. كاين هذا الستيل هذا. نجلاء حتى انت مازال ما وصلتيش للديفيلي، لا جوب بانت لك فكره مزيانه. صراحه الا بدلنا شويه من الجين صافا يتخ ميو لي جوب لي سالوبيت لي عطا الله ما يدار. نشوفوها شنو غادي تختار. هادو بحال هذا سي ان بانطالون هادو سي لي ميم هادو سي لي شوميز لي بانطالون سي نو هذا نو لي شوميز نو هادو غري سي با بور موا. رجاء ما كننصحكش تعمل في بالك شي لوك فتش في محل مزيان اللي عجبتك شي حاجه دوز قيسه. ما تشطنيش راسك السيده راها قاضيه غرض. هاد لابوتيك تلفني نسيت راسي ما سولتش على الوقت. شحال باقي ليا في الكرونو؟ ساعتين و15 دقيقه. جو في علي سيي وما نساش لو تيشورت. شويه عليك عندك طيحي بالدروج بشويه. ما عندي ما تسالك رجاء كتجري برافو عليك. علي بروميير سياج. بنات انا ساليت. علي اول لوك عند رجاء. واو حمقتيني بهاد اللوك كنتمنى تعملوه بالك. شوفوا ليا لي بوطون دوري دي ديتاي نوار التيشيرت كومون لي اون فالور. ايه وكتبان ليا فرحانه به ليلى بصح يستاهل تو لايك. جو لايك هاد لو تايور. الوغ فريمون لا ماتيير ديالو بالمبرة اللون ديالو زوين لا كوب ديال البونطالون اللي هي لارج صافي راك داخله في الموضوع ديال هاد الشهر. مزيان بقات لينا بشرى ونجلاء. لا بشرى هذا هو الستيل ديالك بلدي وماشي بلدي رويمي سي طون ستيل. ها وعجبت زادت نجلاء. زوين صراحه جاك ولكن انا ما جانيش ايبر ستيلي كاع واللون جاني بحال داكشي ديال الحطره يعني كيبغي بزاف نو جو فاليد با. رايك يحترم. يلا نشوفوا حاجه اخرى. رجاء هادشي بحال فكرني في شي حاجه ما نضمنلكش ردة الفعل ديال البنات. بارك علينا من الميليتير وبدلي الستيل ديالك شونج من لا كوكي اللي نتيا فيه بدلي التجديد الاجباري هذا. صافي شفتي ها اللي قلنا تحاولي تقنعيهم. هاد لا دونتيل هنا شحال زوين فيها هاد لا توش هنايا هكا مانيفيك جايه مع البيض حتى لي تيشيرت كيبان يعني تيبان بان هنايا كاين البيض الكول في اليمون فالور باسكو تيبان. البنات هاد المعطيات الجديده ويلا نسينا شنو عندها في الدار كي جاكم. ايبر ستيلي. بالنسبه لي راكي داخله لو تيم بهاد اللبسه هادي. ليلو انا كيظهر لي بان حتى هاد لو لوك الي ايبر ستيلي ايبر مود ولكن هذيك الحله هذيك العقده بلاش حليها باش تبقى لك ان بو كوتي بلو كول بلو ديكونتراكتي. عجبتني بزاف لا جوب اللي هي بالكوير جات فنه بعدا بور لانستون جوج ديال لي لايك الاول والثاني ديال لي دو لوك ديالك عجبوني. هاي بنتي لي عقتي على البنات لوك يحنت في الاخر. بثلاثه بيهم حمقوني كنت بلاصتك كنت غنديهم بثلاثه. فريمون عندك واحد السهر كيهرس الحجر. قضيه ماشي غير الزهر الا هذيك راها لا تكنيك. رجاء قولي لهم علاش اخترتي هاد اللبسه. صراحه عجبني لي ديتاي اللي في السروال الى فورم جات معايا اللي با سيغي انا مرتاحه فيه. هاد لي بتيت توش هنايا دوري وهنايا اوسي il est pas chargé ou surtout les manches ils sont juste adorables. لا برافو عليك ولكن واش ماشي لا فيست كبيره واحد شويه. هاد لي فيست اللي قيسات رجاء سي تري توندونس سي تري على مود سورتو داك لي فيست تايور اللي دايرين ان بو بحال الكوتي ماسكولين ديال يعني ديال الرجال اللي هما يا لارج وفيهم لي الكتاف طايحين تري توندونس هاد السنه هادي. صدقات عفيري تاع هاد رجا. حبيبه انا اختارت لا توني اللي بغيت غادي نخليه اون ريزيرف وحيت خاصني شحال من حاجه نمشي نجيبها ونعاود نرجع. نو ما شريتي والو. خصك تشري شي حاجه من هاد لابوتيك ما فيهاش نقاش.
وراه صدماتنا مجموعين، ولكن تبعوها وبالتوقيت ساعة و55 دقيقة في الكرونو، وها هي كتوصل لثاني محل اللي كنا غادي ندخلوا ليه من بعد الفاصل. وها حنا رجعنا باش نتبعوا جميع الشوبينغ ديال رجاء، واللي بتوقيت ساعة و55 دقيقة في الكرونو ها هي كتوصل لثاني محل. 35 مينوت دابا مزيانه الا عرفتي تجيري الوقت ديالك في لي زوتر بوتيك. دو بوتيك صراحه الله الاولى والثانيه بجوج بهم زوينين. وحتى نتوما مشاهدينا الا كنتو بغيتو تعرفوا على المحلات ديالنا ما عليكم الا تدخلوا لاباج انستغرام سيدات شوبينغ. شوف عندكم هنا عندكم دي فيست جو فوا مي سا سي با مون ستايل ماي ستايل. هذا نو بلو سيلا إلي بيل. فوالا هادي جيم بيان. هاديك النقري كنت تقول طنجاويه. طنجاوية كي جاتك لا فيست؟ هي واخا في النقري الديزاين ديالها ما عجبنيش بزاف، ما كننصحكش تقيسها، وزيدون حتى بشرا جابت ان بيرفيكتو دونك بلا ما تنقل منها صاحبتي. غنسولك وتنتمنى تقولي لي باش يكمل البونور ديالي. فيها 36. وي لا شاينا لا شانس. فوالا 36 وفي النقري. غير واحد القضية، شفتك ما كتسوليش على الثمن. راه انا قلت لكم ما تسولش على الثمن، انا فيا عاده. ايوا وشنو نديرو؟ ودابا مشكل انايا اش غادي ندير نسول على الثمن. الله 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 الله. قلبي ياك لاباس شحال دايرة؟ دايره داكشي اللي دايره. شحال دايره عافاك هادي في الثمن؟ هذيك مدايره 799. 799 نزله متعه وهود بحالك في الدروج. 700 مع البيدجي اللي عندك ما كنضحكش. خساره رجاء ما عندناش الحق ناخذوا داكشي اللي كيشيط على البنات بالشوبينغ ديالهم، اما كون كنراك زدتي واحد 500 درهم وحده اخرى. ولا لا اش تاكاش غنديرو دابا؟ مي مالغري غادي نقيسها وابخي غادي نشوف واش تسلكني ولا لا. كتبيعي الكرونو كرونو. ناري عطوني عافاك حوايجي عافاكم حوايجي. اعطيوها حوايجها. ايوا لاله راك عايشه المسابقه 100%. كتجري برافو عليك. البنات تعلموا منها. البنات مسكينات راهم عالم بهم غير الله، خايفين من اللوك الرابع درجة. ايه ها هو. هو مستيله صراحه الله، ولكن ما غنقولكش مستيله حيت باغا انا لا جوب. غنقدر نقول لك ايبر ستيلي على حسب شنو غادي ديري معاه. انا غنعاود نقولها خوفان على راسي. وكيف العادة ما غاديش تكون اخترت هاد اللبسة غير هكذاك. فوالا عجبتني لا جوب باسكو تنشوفوا التيشيرت جا من هنايا بحال الا مكمل شويه باسكو سا سي لو ريفلي ديال لا جوب اللي عطاتو هاد لا توش. ولا شفتو راه مستيلي. رجاء بغيت نقول لك واحد القضيه، لان زعما سوا اي حاجه كتلبسيها كتجي معاك، ولا كتعرفي تختاري لي ماتيغ وكتعرفي تختاري الحوايجات اللي كيواتيوك، لان هذه اللوك الرابع اللي كتلبسي وكيجي معاك فريمون تبارك الله عليك. راه بنتنا تبارك الله زوينه وعندها الذوق وكتعرف تختار، وعاد يمكن والله اعلم واقفين معها 7 رجال. بغينا عارفه البنات الثمن ديالهم. Ah oui, d'accord. La veste, il y a 799. La jupe, ça fait 449. 449 ça fait en tout 1000. En tout, 1248. Mais non, le budget ما غيقدكش مرة. انا ما غاديش ما يمكنش نشد شي حاجه من هنايا باسكو البودجي ما مسعفنيش، غادي نمشي لمحل اخر. وي الله لي زون فتحوا فيا. Voilà, j'ai عندنا لك un surprise, voilà. Comme par hasard, ça tombe sur moi. البنات اش بان لكم؟ تلعب ولا ما تلعبش؟ انا بلاصه ما نلعبش. كنت كنتمنى كون طاحوا فيا لي زونفلوب، كنت باغا نلعب الصراحه. انا براسي نلعب، علاش مازال لها الوقت، مازال ما خسرات فلوس، تقدر تربح علاش لا. وما جينا سيدات شوبينغ حتى كتجيبنا المغامره.
ما متفقش معكم بزاف. خلينا نشوفوا شنو دارت. يا الله نشوفوا. رجع نذكرك، يا اما غادي تربحي الوقت او تخسري من الوقت، ويا اما تربحي الفلوس او تخسري من الفلوس. دون تو لي كا سي ان جو، انا جايه باش نلعب وغادي نلعب. واخا البيدجي ديالك مزير. البودجي ديالي مزير والوقت ديالي مزير، ولكن غادي نلعب. انا عجبتني الروح ديال المسابقه اللي عندك رجاء، لانك تلعبي فريمون بنيتك وبقلبك ومتحمسه وزعما ما خايفاش، كتقولي المهم انا جايه باش نلعب، وكتشاركي بتلقائيه. تبارك الله عليك. يلا ورينا واش غتربحي ولا غتخسري. باش شتي فينا هو اللي انتي، واش هذا ولا هذا، وحق ربي حتى هذا. فكرتيني هاجرة دا مالحة. صاحبتي إلادي سعدي مادي قال لي عقلي ندي هذه عروسة ديالي، هي هذه. انا ريم من انا اختي رجاء، شنو درنا؟ هذا انا مغمضه عينيا. البنات ليلى كلشي ليكيب اللي معايا، الا ربحت قولوا واو، الا خسرت قولوا اوه، ونحل عينيا ونهرب بحالي. اي خيرها في غيرها. عم بكي انا ما نقولش بو ولا واو. اويلي ما نبغيش نكون في بلاصتك، قلت لك ما تلعبيش. ما مكتبش ليا لافيست، ماشي مشكل. ما مكتبش. دابا رجاء بقات لك 2050 درهم. وبقات لها ساعه وربع في الكرونو. رجاء دازت 1h15 باقي ما شريتي حتى شي حاجه وضيعتي 200 درهم. بديت كنخاف عليك العائله. ما تخافي والو، ان شاء الله ها هي غادي تاخذ البيستا. حبيبه شحال عندي في هذاك لا توني سي تو بلي؟ 338. 338. فوالا ما شيري. ايوا لا 338 درهم راه فريمون في لو كامل. برافو عليك. دونك ما يبقاش فيك الحال اذا خسرتي 200 درهم. البنات اونفان واخيرا شديت البيسه ديالي. دابا باقي ليا الساك، لي زاكسيسوار اي لي شوسور. اوه يا ربي. واش من البيسه غادي تكون اخيرا شرات؟ غادي نكتشفوها على بوديوم سيدات شوبينغ. البنات نتوما شنو كتمناو تكون خدات؟ انا كنتمنى البنات تكون شرات داك لا توني الروج بوردو، جاتها غزاله وايبر ستيلي، جاتها زوينه لا توني. انا صراحه عجبوني بثلاثه، ولكن كنتمناها تجيب ديك لونسومبل روج اللي جا شويه لافيس ديالو شويه واسعه، تعمل لها شي سانتور باش تماركي لا تاي، غتجي رائعه. صراحه لي تونو كاملين اللي قيس داك المحل زوينين، مي انا بريفيرات ديالي هي لا جوب نوار مع لا شوميز ميليتير. هذيك انا وي عجبتني بزاف. ودابا كل وحده باغا لبسه كي بغيتو ندير لكم انا. المهم ها هي غدا للصبابط. جري جري اللي عندك شي رجلين. السلام عليكم، رجاء سيدات شوبينغ. صافي رجاء صافي، انتي سيدات الشوبينغ صافي، عرفت على من لي بوتيك اللي جاوك زهرك. ما عرفتي حتى انت زهرك شنو مخبي لك، حتى النهار كندعيو معاك. دابا نشوفوا السيده شنو غادا تقيس. انا بزاف تيعجبني اللي بغي بغيكم، قلت لكم وهذا فيه بغي بغي. اهلا لا بصحتك وراحتك. ليلى كي جاك هاد الصباط بهاد لاتوش ديال البريبري؟ الوغ هاد لي بوتين هادو اللي هما فيهم ليسبري ميليتير، و بيان سور كيف قلتي كاين لا بتيت توش فيمينين اللي هي هذاك لي ستراس اللي كاينين في لا شوسور. انا بعدا جو لايك هاد لو موديل. وحتى انا عارف شكون هي اللي ممكن يعجبها هاد لو ستيل. لاله بشرى. تري جولي، هادو عجبوني هاد لي بوتين، راه دابا دارجين بزاف على الموضه. انا جو لايك. نجلاء هاد لي بوتين ايبر ستيلي. ايبر ستيلي زوين، وديك اللعيبه بحال ديك لا بروش اللي الفوق زوين، عجبني صراحه. واخا كحل. ايبر ستيلي واخا كحل. وبلاتي نزيد هاد الساك اللي اخترت معاه، يمكن حسن نبدل ساعه بخرى. Il est magnifique هاد لو ساك، تري جولي. برون لو. انا الصراحه الصاك ما عجبنيش، جاني بحال ديك اللعيبات اللي كنخبعوا فيهم التليفون باش كنعاودوا نغرقوا في البحر. والله يا العفيريته الا جبتيها لاصقه. ليلى هاد الساك طوندونس ولا بصح الا غير اللي بغى يغرق في البحر؟ بعدا هاد لو ساك هذا انا جو سوي فان، جو لايك. الوغ هنا كنشوف هاد لا ترانسبارونس في لو ساك ديالك، يعني كاين لو كوتي هنايا فيه بحال بلاستيك، فيه لو كوير. جو لايك. الحمد لله الصباط والساك تهنينا عليهم.
ندوزو لحاجه اخرى. زوينين صراحه، زوين والله. انا اي حاجه كتقيسيها عجباتني. كنشوف شويه ديال الفقصه بدات كتبان. بزاف د الفقصه هذه، بزاف د الفقصه جاتني. ما ديري في بالك والو كوثر. رجاء الا جبتي هذا التاكون غنقص لك النقط مالوغوزمون. انا شرح لكم التاكون وهو الطالون، ونقص النقاط هي تشرحوا لكم. بريو في قدام بريو في الوسط، ما خليطو جليطو هي هذه. ما عجبني شي مره صافي، ما تعطى الله. ليلى بصح بزاف ديال البريبريخي مصبط. سا باس با معليش، على حسب لولو كيفاش غادي ديري لنا. لولوك فينال ما عرفناش، ولكن ليها واحد الصك باغا تكمل به لولوك. دق شكون؟ البنات لاباس عليكم؟ توحشتوني؟ هاني جايه لكم. لا اخيتي كملي لبسك عاد جي. البنات كي جاكم هاد الصك؟ حتى لو بوتي ساك جو لايك. ما جانيش زعما ايبر ستيلي فيه شي حاجه جديده، لا جاني شي حاجه كلاسيك. فكرتيني في هاد الصك كان عند عزيزه الله يرحمها، قديمه صاحبتي بعد، وهي بديك الزمان حيدة son بلاكار ديالها عطاتوني كنت كنلعب به. وكانت مستيلي العزيزه. ليلى كي جاك الذوق العزيزه؟ هاد الموديل بالنسبه ليا الي بو، باينه لا كاليتي ديال لو كوير زوينه، مي il est pas très stylé ولا مود اوريجينال، très classique. ومع دارت العزيزه حيداتو. الكرونو ناري شحال باقي لي ديال الوقت؟ باقي لك 57 دقيقه ديال الوقت. واه يا ناري عاد كتقصي على الكرونو. عولت عليك. رجاء شنو درنا؟ دابا غادي نشد جوج حاجات من هنايا، ولكن اول حاجه غادي ندير هي غادي نحسب شحال باقي ليا ديال الفلوس. راه باين لا 1700 درهم، حسبناها حنا في قلب البريه. نجلاء صدقتي مجهده مع راسك، قلتي لنا استاذه ديال الفيزياء، دابا خصنا نحدو معاك حتى في المات. ويلي على كثرتهم كتحسبيهم راهما غير قلال ومشاو 200 درهم منهم. ياك ابوجرا قدوك بعدا ياك ولا لا؟ واش هيتي منهم؟ وسون 28 s'il vous plaît. 1 2 3 4 28. واشنو غادي تكون شرات ب 828 درهم؟ الصاك البحر ولا الصاك العزيزه؟ واش من صباط؟ الجواب من بعد. دابا نشوفوها فين وصلت. دغيا ولا خليه لك الصرف، عافاك دغيا. فريمون رجاء الشوبين ديالك داز واعر، بلان دانيرجي، ضحكتينا فرحتينا وبكيتينا. باقي لي ساعه قسمين ولا ساعه وقسمين، هذيك القسمين زايده فيا، خليهم لي نمشي. رجاء وكلا نسيتي شي حاجه. اش هذاك لو ساشي اللي خليتي تما شنو هو؟ حوايجي هيا قسمين مشات. واش شتي هذاك صح، خليني نمشي من الاول. وي جو سوي بيردو، صافي نسيت. شكرا بزاف، سلامه، بون كوراج. هذا ماشي ستريس، هذا توب ديال ستريس. ما عرفناهاش علاش دايره هاد الحاله، وسامحه في 2 دراهم وهي باقي لها 50 دقيقه وغير لي زاكسيسوار، ولكن مزيان من الخير ان شاء الله. وجري ولكن ما تفوتي طاقم التصوير، ما غيبقى لنا ما نشوفو. واقيلا هي عارفه راسها علاش كانت كتجري، يمكن لي زاكسيسوار مولفه تاخذ راحتها فيهم. داكشي كامل اخترتيه، تبارك الله عليك. ومتاكده البيجي يكفيك لهادشي كامل؟ والكرونو شحال باقي لي ديال الوقت؟ 25 دقيقه. بديت الفلفل عافاك جيتي معايا. واخا وقول لي فين نمشيو؟ غنمشي نستي، اشنو اللي غادي نتي؟ واخا لا الوغ هاد لو سوتوار هذا اختاريتو واختاريت معاه هاد لي بوكل دوغاي. جو بونس انا عزيز عليا بغي الوغ فوالا لقيتهم تيبريو وشديتهم، عجبوني. اش بان لكم البنات؟ لا ما عجبنيش هاد لو ستيل هذا، ماشي غراند شوز نو. ولكن هاد الكولي هذا راني ما غاديش يجي مع التيشيرت بلون، بحال غادي يجي بلون فوق بلون. ايوا والحلقات بلاتي. ليلى بالنسبه لك هاد لونسومبل يجي مع تيشيرت بلون؟ trop brillant, ça va pas du tout avec le look. Donc حاولي تختاري دي موديل اللي هما يكونوا سامبل ايبوري، يكونوا كبار، يجيو باينين. هاد الساعه كيبان ليا كاين غير الصغار. يلا اختاري منهم بليزيور الا بغيتي ديري هذا، اما ديري بغاسلي واحد ما باينش، ما سا غير. نو صغير بزاف ما باينش، اجيب لاش حسن. واخا نشوفوا هذا. لافونتاج اللي فيه هو انني يمكن ليا نلبسو هنايا او لا نلبسو
في الميليو ولكن ماشي في هاد الصبيع بلوتو فهذا تيجي بحال هكا زوين. يلا شكون عجبها الخاتم؟ مزيون بزاف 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 مع اللذيذات ديالك غزالين جاك كي حمق. وي سي جولي سي جولي. هاد لا باك تاهي زوينه، غير حاولي تختاري دوطخ ستيل ولا دوطخ باك باش يعطيك ان بتي كوتي مودرن. وحده سا ريست بوف. بوف ولا بوف؟ السيدة مشات لاكيس. Voilà, عندك au total 536 moins 50% de les produits firment le solde تلقاو لك ب 268. واو شكرا بزاف. الله لا لا الله الله شنو هاد الزهر كامل. سادات. رجاء الله يوصلك البوديوم على خير، راني خايف عليك. شكرا بزاف. رجاء ساشي ها اللي قلنا. صافي عييت. عاد غتبداي دابا ساليتي واحد لابارتي دابا عاد لابارتي اللي غتبيني فيها هادشي كله. وها حنايا لالا كنتسناوك باش تبني لنا هاد اللوك اللي اختاريتي واللي دار فيك هاد الحاله كامله. البنات شفتوا صاحبتكم مسكينه سالا معاها هاد الشوبينغ. بقات هي مسكينه عيات بزاف. واش زعما حتى نتوما عيتوا في الثالث بهاد الدرجه هادي ديالها؟ غادي تعيشي هاد اللقطه هادي غادي تعيشيها ونهضروا فيها ان شاء الله من بعد، حيت سي فريمون ستريسون. راه ملي كتدخلي في الاول كتجري وكتكون عندك فكره وكتولي في فكره واحده اخرى، وهذا انا بعدا فهمتها. انا الصراحه عييت ولكن ماشي تاع الدرجه انني نسمح في الصرف ونسمح في الحوايج ونجيكم ديفيلي سون تونو. الحمد لله مرحله وتهنات منها. وقبل ما تكمل باقي المراحل يلا نشوفوها واش رضا شي صريف ولا ضيعت كلشي. ايوا لاله رجاء نشوفوا شحال رجعتينا ديال الصرف. 200 درهم 400 500 600 614 درهم. انا لا ما عندي ما يتسالك، هادو هما المراكشيات والا فلا. برافو عليك مرا ديال الزمان. وعاد ضيعتي 200 درهم ما عندي ما نسلك. اشنو اللي شريت بهاد الفلوس كاملين وشيط كاع هادشي؟ اجي ونذكرهم بشنو قيستي ونخليهم يفكروا. ويلا تستعدي لتحدي المكياج والشعر. هادي سي ان كريم هيدراتونت او ميم طون تحمي لا بو من الشمس. دابا غندير الفون دو طون. هادي راه تعلمت لها على قبل سيدات شوبينغ ما كنتش كنستعملها ودابا صافا. بالنسبه ليا اختاريتي لا بون تانت بور لو فون دو تان ديالك، تبارك الله عليك رجاء. ولكن ما تنسايش فاش نسايلوا البنات لو فون دو تان ديالنا واللونتي سيرم تنديروا شويه ديال لا بودغ اللي كتحيد لنا داك لا بريونس باش ما كيبقاش وجهنا كيبان مزيت ولا عرقان. تندوزو لونتيسير انا كندير فوق عينيا وتحت عينيا. لي طابلت اللي تعجبني بزاف هي عينيا، تعجبني نخدمهم. حجباني ديما تنخليهم من قدام خاويين باش ما يبانوش شارجين وخايبين. تندير فراجو صافي حيت ما بقى ليا تقريبا والو. البنات الماكياج ديالي سالا. تبارك الله عليك وبالصحه والراحه. بالنسبه لي انا المكياج ديالك الي بارفي بيان في. لي زيتاب ديالو هما مزيانين. لو فون دو طون حطيتيه مزيان، لو لونتيسير درتيه في بلاصتو، اللايلينر درتيه تا هو زوين، الماسكارا خدمتي مزيان العينين ديالك، لو روج ا ليفر بيان، الفراجو بيان. يعني ما عندي ما نقول 5 sur 5. بالنسبه لرجاء درت ميك اب اللي هو صراحه خفيف شويه، كانت شي شويه دير فوق عينيها على الاقل باش تعمر عينيها، وحيت غدير اديفيلي كوميم ماشي غير خرجه عاديه. عجبني المكياج ديال رجاء، جاها مزيون بزاف واخا انها ما عملتش ايفور كبير. كانوا دي فوت فحال عملت الفون دو طون بزاف ولكن عتقت السيتوياسيون. الروج ا ليفر فلاشي ما عرفتش واش غادي يجيها مع لا توني ولا لا. المكياج ديال رجاء جاني زوين. لايلاينر درتو رائع ديال نيفرتيتي. وإلا دارت لينا حتى هي شي مشيطه نيفرتيتي ما سالوني غير نجيب لكم الاهرامات. البنات انا عبدا قالت لا كوافور ديالي ديال اليوم التيفيلي ديال سيدات شوبينغ، تنتمنى تعجبكم. بالنسبه ليا انا زايده الشعر، شعري ماهوش طويل هكا. زعما البنات عندكم بنات اللي شعرهم قصير يمشيو غلط، شعري ما راهش طويل هكا بحال هكا. بلاك
فوالا انا ساليت لا كوافور ديالي. بالنسبه للاكوافور ديالك ولا ديجا اللون ديال شعرك زوين هكا فريمون تنحسوا بداك لو كوتي ناتوريل. لي زيكستونسيون تاعهم اختاريتيهم اكزاكتومون بنفس اللون ديال شعرك، تبارك الله عليك جيم بوكو. وبالنسبه لاكوافور اللي درتي لنا في سيدات شوبينغ سي كوت شوفال اوت اللي دائما الكوت شوفال اوت كتسبي لينا الوجه ديالنا وكتزيد في القامه وكتطول في القامه ديال السيده. تبارك الله عليك على لو شوا ديال لاكوافور. بالنسبه لرجاء عجبني المشيطه اللي درتنا اليوم، بينات فريمون الوجه ديالها والمكياج ديالها بديك الشده هذيك عجبتني صراحه. المشيطه اللي دارت اليوم رجاء عجبتني بزاف، بدلات من لو لوك ديالها، جا وجهها باين وبانوا الملامح ديال وجهها زوينين. عجبتني بزاف المشيطه اللي عملت رجاء، سورتو لي زيكستونسيون ساعدوها باش تنفخ القدام ديال الشعر وتلعب شعرها كيف ما بغات. توب. لحظة الحسم وصلت، تقريبا جميع القطع اللي قيست رجاء عجبت البنات، ولكن فرقتهم لمجموعات وكل وحده ولولوك اللي عجبها. واش غادي تنجح رجاء دير الاختيار الصحيح؟ واش غادي تعرف ترضي جميع الاطراف؟ الجواب من بعد الفاصل. لحظة الحسم وصلت، تقريبا جميع القطع اللي قيست رجاء عجبت البنات، ولكن فرقتهم لمجموعات وكل وحده ولولوك اللي عجبها. واش غادي تنجح رجاء دير الاختيار الصحيح؟ واش غادي تعرف ترضي جميع الاطراف؟ سيداتي سادتي كنقدم لكم رجاء. صافي انا ساليت شوبينغ ديالي ومتاكده باني داخله في لو تيم 100% ومستعده ندير الديفيلي قدام البنات. داكشي اللي كنت خايفه منه هو اللي شراتو. كنت كنتمنى اون اكسبلوزيون دو كولور، ولكن باش دخلات لقيتها سومبر. كنت كنتنى تفاجئني وتلبس شي حاجه اخرى من داكشي اللي قيست. تبارك الله عليك درتي هاد لا توني هادي هي تري توندونس. في هذا اللوك تري توندونس رجاء شرات شوميز ب 209 درهم، جوب ب 129 درهم، صباط ب 429 درهم، صاك ب 399 درهم، سطوة ب 189 درهم، براسلي ب 69 درهم، خاتم ب 199 درهم، وحلقات ب 79 درهم. يعني في المجموع 1702 ديال الدراهم. بلاتي بلا ما نساو التخفيض ديال 50% اللي استفدت منه في محل الاكسسوارات. يعني في هذا اللوك رجاء خلصات 1434 درهم ومازال ما ساليناش، ضاعت ليها 200 درهم في لي زونفلوب و2 درهم اللي خلات بوربوار. يعني في المجموع رجاء صرفات 1636 درهم. كيبان لي هنا شي حاجه في التيشيرت سي دي بيزو. لي بيزو ديالك درتيهم في التيشيرت بيض. بون سا ريست ان ستيل، علاش لا. كنشوف انك اختاريتي ان ستيل ميليتير غلامور. كيف ما كنشوف هنا درتي اون شوميز ميليتير، لو تيشيرت بلون فريمون عطيتيه واحد القيمه ديالو لان درتي اون جوب ان كوير اللي فيها لو تول اللي تري جولي، جات مع لا سيلوات ديالك ولا لا مورفولوجي ديالك. لو ساك يهبط لك اللبسه يطلع لك باللبسه. الوغ كون خديتي ان ساك كلاسيك نورمال كانت غدوز لا توني عاديه، مي هنا افيك هاد لو ساك اللي هو فيه لا ترونسبارونس عطا داك لو كوتي شيك اي مودرن سورتو ديال لو لوك. برافو عليك. بالنسبه للصباط ولا لي شوسيور بون اوكي داكور في البريبري. كنت انا خايفه تكوني لبستي مع شي حاجه اللي ما غاديش معاه، مي هنا تنشوف على حسب اللبسه كلها ولا على حسب لو لوك كامل سا باس تري جولي. بالنسبه لي زاكسيسوار انا كنشوف بان درتي لي بوكل دوغاي مع داك لو بتي سوطوار لا باغ وحتى لو براسلي. اوكي ما كثرتيش
وما جبتيش عاوتاني داكشي قليل درتي داكشي اللي خاص. لو كولي في الاول انا ما عجبنيش مي هكا كيفاش حطيتيه وكيفاش لبستيه جا بحال ان سوطوار سا باس تري تري بيان افيك لا توني. بالنسبه لي بوكل دوغي كيعطي واحد اللمسه ديال اللمعان اي سي سكيفو سورتو مع جمعتي الشعر ديالك جاو باينين جاو زوينين. بالنسبه لا كوافير والماكياج اللي درتي هادشي اللي كان خاص يعني درتي واحد لا كوت شوفال مشطه هازه شعرك الفوق جاب باين وجهك مع هاد لو لوك اللي كيف قلت لك ميليتير غلامور ان بو شيك جيتي تري جولي. ماكياج سي سكي فو فير ما كثرتيش يعني العوينات كرسمتيهم مزيان العكار باين مزيان فمك لو تان يلي بارفي. ما عندي ما نقول برافو عليك. وبصفه عامه رجاء داخله في الموضوع ديال هذا الشهر ايبر ستيلي بالتيشيرت الابيض المفروض. برافو رجاء دوزتي اول امتحان التفوق. رانا دابا المنافسات ديالك وراك عارفاهم احسن مني. نجلاء بسم الله. صراحه الله عجبني بزاف اللوك ديالك جيتي مانيفيك. انا لا جوب من الاول كانت الفكره ديالي كنت باغا لا جوب ابار اللي عجبني بزاف هما لي بيزو ديال التيشيرت يعني تبدل في مره. اللي ما عجبنيش هما لي زيسكاربان. بالنسبه لي انا كون كان لبستي لي بوتين نوار هادوك غادي تمشي مع الميليتير ملي تبقاي في الستيل ديال الميليتير. ابار تبارك الله عليك. شكرا نجلاء على ملاحظتك. كوثر تفضلي. رجاء تبارك الله جيتي فدنا كتحمق تو تري بريونت. واخا كنت كنتنى منك ديك لونسومبل روج حيت كنعرفك كيعجبوك لي كولور وكتبغي تخرج من هاد لي كولور لي فونسي مي سينون تو ادورابل ولكن بدي كولور فونسي هادشي ما عجبنيش. لاله بشرى الحاجه الوحيده اللي غادي نقدر نقول لك انا على اللبسه ديالك اولا عندي جوج ديال الحوايج ماشي وحده هي لا جوب بنت لي انا بحال اللي كبيره عليك شويه من الفوق يمكن وجمعتيها من الجناب على اللي بان ليا مي اون جينيرال جاتك زوينه. الفوقاني كنت كنفضل انك تخرجي من داك من الدريسينغ ديالك. شفتي انا من الاول ما كانتش مريحاني هاد القضيه ديال الميليتير. يلا ما نتشائموش وندوزو المرآة ممكن تكون في الخير. عطيت لرجاء النقطه ديال 7 على 10 حيت كنشوف ان لا جوب شويه كبيره عليها ولي زيسكاربان اللي عزلات كنت كنفضل انها تاخذ لي بوتين نوار. استاذه شكرا 7 نقطه حسنه. كوثر تفضلي. عطيت رجاء لانو ديال 6 حيت الفلطه كانت كبيره عليها ولو ساك ما عجبنيش مره. دار هالصاك الغريق في البحر ما كاين باس. لاله بشرى ما تزيديش تغرقيها عافاك. عطيت لا نوت 6 على 10 لرجاء حيت جاب لي الله بحال اللي باقا في الدريسينغ ديالها بداك شوميز ميليتير وجوبا كحله غالقه في غالقه. بهاد النقطه ديال لاله بشرى كيصبح المعدل المؤقت ديال الرجاء هو 6 ديال النقاط فاصله 33 في المرتبه الثانيه من بعد كوثر. شكون غادي تقدر تصدر اعلى الترتيب وتفوز بلقب سيده شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم؟ الجواب في الاسابيع المقبله من سيدات شوبينغ. تبارك الله عليك رجاء شكرا ليك بزاف وتبارك الله عليك دوزنا معك واحد الاسبوع رائع سورتو بديك اللهجه المراكشيه ديالك اللي انا عزيزه عليا بزاف. وانتم مشاهدينا ما تبخلوش علينا بالتعليقات ديالكم في لاباج انستغرام سيدات شوبينغ ونتلاقاو يوم الاثنين مع المتسابقه الاخيره ديال هذا الشهر قبل ما نعرفوا شكون غادي تدي لقب سيدات شوبينغ. يلا سلام عليكم تلاقاو نهار الاثنين.